اسمي يحيى رمضاني، برشا بوتيتر يعرفوني اسم ماكس ولا ماكس بوندي ولا صافي 14 ans خدمة. دونك المرة هذيا جاتني ليدي جديدة نتاع تاتو از everywhere and everybody can tattoo، معناها التاتواج موجود في كل بلاصة، تنجم تنسبيري من أي حاجة في الدنيا أو ميم طون أي واحد ينجم يكون تاتوور. دونك الاكسبيرونس اللي حبيت نعملها سيت فوا لا اللي هي عملت ان كاستينغ اون فورماسيون غراتويت بيان سور، عباد ديفيرون فيهم دايور توانسه فيهم جزائريه فيهم طونتيست فيهم كذا. دونك حبيت نلمهم الكل في ايكول واحده ونوصلهم في الاخر معناها يكونوا ايكيب و en même temps des futurs tatoueurs pourquoi pas. En fait, le tatouage c'est un art et ça m'a toujours passionné, quelle que soit la forme d'art. واتيت فرصة هكا باش تتعلمها وماذا بيا نتعلمها؟ على خاطر سا مفاسين من بكري، فنحب ديسان و بينتور وعفايس الكل، وزيد سي جو تروف سا تري انتيريسون. En fait, ديما يعرضوني sur Instagram حتى قبل معناها les inked girls etc. Donc le monde du tatouage ça m'a toujours fasciné et j'ai vu la formation donc je me suis dit pourquoi pas. الفكرة بون من بكري نحب نتعلم. Après, j'ai fait la formation sur internet où j'ai participé. Et là, j'ai toujours vu le tatouage comme étant une continuité, laisser sa trace, que ce soit en chacun, l'esprit collectif par la même code. Donc c'est une continuité de moi-même, mais aussi c'est une continuité de l'art en général. جات الفكرة من أول نهار جيت لهنا باش نعمل أنا تاتواج، بديت من وقتها نخمم فيها الحكاية وزيد لقيتها فرصة. En fait أنا ما عندي حتى فكرة على الدومين. دونك كل شيء ما كنتش نتوقعه en fait. Ça n'a rien à voir مع اللي كنت نتخيله. كنت نتخيل التاتواج ياسر قريب للديسان ولا البانتور etc. أما finalement c'est pas la même chose. فما وراه خلفيات à part tout ce qui est psychologie ولا le côté hygiène ولا asepsie ولا اللي هو فما le côté نتاع انك déjà la conception du projet en lui-même ومن بعد le côté technique pour faire le tatouage وبيتو. أنا من الأول في بالي حاجة سهلة كيما ستيل الورقة وباش تصور وكل شيء، خي طلعت حكاية ماهيش كيف جملة، فيها برشا تكنيك وبرشا حاجات أخرين صعاب برشا زاد. حطيتها أسهل من هكا صراحة. Bon c'est un peu difficile mais je trouve ça très intéressant. En plus واش نحب نعمل في حياتي نحب نكمل بيان سور، نحبش نحبس لهنا. تعلمت لا باسيونس في التاتواج علمني ياسر باسيونس. تعلمت برشا صبر وتركيز وتحمل شوية تعب هكايا ولازمك تكمل خدمتك للآخر. تعلمت جو me concentre, je me focalise. تعلمت اللي نقرا أكثر entre les lignes. C'est pas quelque chose qui est facile. تحاول تفهم الكليون تاعك، حتى لو ديسان نتاعك ماذا بيك تفهمه avant en pré-opératoire, en opératoire وحتى en post-opératoire. تعلمت زيد نضحك مع عباد محلاهم. أحسن سوفنير سي نحنا ديجا لو جروب نتاعنا on s'est entraidé، عاوننا بعضنا، تحملنا بعضنا وضحكنا على بعضنا زيد. À part vous avoir connu, le fait que Enazeda j'ai appris des choses. Sincèrement كلش من الديبي للا فان. حاجة برك بيان سور لا براتيك أو المدينة لا براتيك ياسر عجبتني. حبيت برشا الفورماسيون هذيا ونحب إن شاء الله نكمل في الدومين هذايا، ونشكرك أنت برشا والجروب اللي معانا وهكا هو. بون ولفت بيكم ياسر وسانسيرمون حبيتكم، جو عملنا جروب مليح كنا متفاهمين وكاين كومونيكاسيون بيناتنا و جو فو ريميرسي كل ويحيى spécialement Yahya. La vie est trop courte. Si jamais vous avez envie de vous faire tatouer, faites-le. Ça a été vraiment أنا فرحان برشا بالبيتو وإن شاء الله يا ربي بون كوراج لكم وفي الفورماسيون الجاية إن شاء الله